وإن الدين دين واحد وليست العربية بأحدكم من أم ولا أب، فإنما هي اللسان، فمن تكلم بالعربية فهو عربي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. الحمد لله، لقد سرني كثيرا وأثلج صدري عندما سمعت الطلاب الصغار وهم في نعومة أطفالهم يتحدثون بالخطب البليغة وينشدون أناشيد رائعة يطربون بها السامعين. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقهم للمزيد ويطور مستقبلهم وينفعهم بما تعلموا ويعلمهم ما لم يعلموا. كما أسأل الله تبارك وتعالى أن يساعد هذه الجامعة ومسؤولي هذه الجامعة فيما يرجون من الله تبارك وتعالى من الأمور الصالحة. في الحقيقة إن هذه هي النفحة الأولى والهبة الأولى من اللغة العربية، وإن شاء الله سيرجع فضل نشر اللغة العربية في هذه المدينة إلى هذه الجامعة، وإنها ستلعب دورا كبيرا في نشر اللغة العربية في هذه المدن وما جاورها. أيها الإخوة الكرام، إن اللغة العربية مما لا شك فيه ولا غضاضة إنها أساس الدين، ليست جزءا من الدين، بل إنها أساس الدين. كما نحن نتعلم العلوم الأخرى والفنون الأخرى، فيجب علينا أن نركز جهودنا في تعلم اللغة العربية، فإنها أساس كل فن ومفتاح كل علم. فإننا إذا تغافلنا قليلا عن العربية فإن هذا تقصير عظيم في ناحية خدمة الدين الإسلامي. فإن الدين الإسلامي له صلة وثيقة وصلة وطيدة باللغة العربية، بحيث أن المسلم إذا تباعد أو ابتعد عن اللغة العربية ابتعد عن الدين، فإن ديننا يتبنى على العربية. وإن المسلم لا يمكن أن يكون مسلما حتى يتكلم بكلمة بالعربية، وهي مفتاح اعتناق الإسلام. وإن المؤمن لا يمكن أن يصلي إلا بالعربية، وإن القرآن بالعربية، وإن الحديث بالعربية. فالذين يعتقدون إن اللغة العربية لغة كاللغات الأخرى فإنهم في خطأ عظيم، وإنهم لا يعرفون أهمية اللغة العربية، وإنهم يخدمون أعداء الدين بطريق غير مباشر. وهذا ما يريده أعداء هذا الدين، إنهم يريدون إبعاد المسلمين عن اللغة العربية. فإن المسلم إذا ابتعد عن اللغة العربية الفصحى ابتعد عن القرآن، ابتعد عن الحديث، فإن تأثره بالحديث والقرآن سيقل يوما بعد يوم حتى يصبح المسلم مسلما ولا يمكن مؤمنا، فإنه لا يعرف من الإسلام إلا اسمه ولا يعرف من القرآن إلا رسمه. فلذا يجب أن نتوجه إلى اللغة العربية. فإن علماءنا في السابق من هذه الأراضي، من أراضي الصين، إننا نجد إنهم قد ألفوا مؤلفات عظيمة نافعة بقي ذكرهم حيا لأجل مؤلفاتهم ومصنفاتهم العظيمة، وإن عصرهم ليس ببعيد عنا. فهذا الشيخ عبد السندي والشيخ أبو الحسن السندي الكبير والصغير والشيخ محمد هاشم التتوي الذي كانوا من سكان هذا البلد، فإنهم قد ألفوا مؤلفات عظيمة نافعة
دانت بعلمهم العرب والعجم، فإنهم ما أفادوا العالم إلا بهذه اللغة العالمية. والعالم عندما يتعلم العلوم الدينية فإنه لا يتعلم لقرية أو لبلد، العالم يكون للعالم، فلا بد أن تكون عنده لغة عالمية يخاطب بها العالم، فإن اللغة العربية هي لغة عالمية يمكن أن نخاطب بها العالم. وما شاء الله، وإن تقاصرنا بالعصور الماضية، لكن الأمة الآن إنها أفاقت من نومها، والعلماء قد توجهوا إلى هذه اللغة، والطلبة يرغبون كذلك، فإن هذه الرغبة الملحة الشديدة وإن توجه العلماء إلى هذه اللغة إنها تبشرنا ببشرى عظيمة، فإن هذه البشرى هي ستنفعنا في الآخرة أيضا في الدنيا كذلك، وسيكون مستقبل المدارس مستقبلا ساهرا. فأنا أتمنى جميع التوفيق والسداد لمسؤولي هذه الجامعة، كما أتمنى منهم إنهم سيعقدون مثل هذه الدورات ومثل هذه النشاطات ومثل هذه الورشات التدريبية في المستقبل كذلك. فنسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بمثل هذه الدورات ويوفقنا لخدمة لغة الضاد، وما ذلك على الله تبارك وتعالى بعزيز، والله الموفق والمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.